يا العشران، welcome to my new vlog. كنطلب منكم السماح على هذه مده اللي غبرت عليكم، ما بقيتش كنصور لكم les vidéos. المهم اليوم غادي نديرو فيديو بسيط خفيف كما قريتو في العنوان. غنديرو واحد الوجبة اللي زوينة بالنسبة للناس اللي كتريني ولا اللي باغيين يطلعوا يعني فورمه نقيه، يعني ما يبقاش داكشي ديال المرقه، الشحمه، الزيوتات. المهم غتكون واحد الاكلة اللي هي زوينه. وفي هذا ال vlog هذا الا سمعتوا شي جملة ماشي هي هذيك ولا شي طريقه هضرت بها ماشي هي هذيك، استسمح، حيت ملي كتقطع ال vlog مده طويلة راه c'est normal كتلف لك الهضره، ولكن غيطلع فيديو ناضي. المهم قبل ما تبداو هذا الفيديو ما تنساوش الزر تاع ال like، واللي مازال ما مشتركش برك على هذه البطونه هذه باش تنضم العائلة ديال سهيل فلوكس مدريد. وغادي نخليكم مع المقادير اللي غتشوفوهم، اللي هما ماشي شي حاجة اللي بزاف، يعني كيكونوا عندكم في اي دار، الشوفان والبيض وكفته، صافي ثلاثة الحوايج اللي غادي نحتاجوهم. يلا خليكم مع الكمالة تاع الفيديو، وما تنساوش اللي عجبو الفيديو like، ما تفرجوش بلا like. ايوا يلا نشوف. هادو هما الخوت المقادير اللي غادي نحتاجو ليهم. كما كتشوفوا هنا عندنا الكفتة، كاين ثلاثة تاع les morceaux. الكفتة كتقدروا ديروا على حساب ال quantité اللي بغيتو. هاد الثلاثة ديال الرفسهم غادي نجمعهم باش يعطيو واحد ال quantité اللي كبيره. كتحتاجوا بيضة وحده اولا ديروا زوج، داكشي على حساب ال quantité اللي عندكم. بزاف غديروا جوج بيضات، عندكم شوية غديروا غير بيضه. والشوفان بطبيعة الحال من ارخص les sources ديال ال carbs اللي فيه الكربوهيدرات طالعه ورخيص بزاف. كما كتشوفوا النسبة ديال الكربوهيدرات فيه 58.7 غرام في كل 100 غرام، وراه فيه حتى البروتين 13.5. المهم غادي نحاول نميكسي لكم هذا العجب هذا ونشوفوا. يلا بقاو مع الفيديو. غندير دوك الكفتات هنا، من بعد غادي نرفسوهم. ها هو الشوفان ديالنا هنا لتحت، هذا الطبسي اللي غادي نحطو فوق الحوايج. البيضة ها هي غادي نحاول نضربها، والملحه والبزار، صافي هادشي اللي نحتاجو. الملحة والبزار غادي نحاولوا نديروهم هنا، وغادي نرفس هذا العجب هذا وغادي نوريكم كيفاش غادي يكون ال plan. كنحاولوا نديرو غير زويته، غير شوية، غير باش ما يلصقناش داكشي في الصباع. صافي هادشي كافي. كنديروا البزار بحال هكا على حساب ال quantité، الملحة، صافي. وكنبداو كنعجنو هادشي هذا. صافي الاخوان، كما كتشوفوا هي الكفيته ديالنا. ومن بعد كتقدروا ديروها يا اما كرات يا اما صبيعات طوال يا اما دويرات، يعني داكشي على حسب الشكل اللي نتوما بغيتو ديروه. المهم الكفتة ديالنا هي واجدة، غنحاول نضرب هادي. من بعد غادي نصاوبو داكشي على صبيعات، نغمسوه في البيض ومن بعد في الشوفان ومن بعد بطبيعة الحال الفران. يعني كما كتشوفوا هاد الوجبة نقية، ما فيهاش الدهون، ما فيهاش الزيت. الزيت درنا غير شوية، غير باش ما يتلصقش في الصباع. يعني وجبة صحية 100%. المهم الخوت كما كتشوفوا نحاولوا نديروا واحد الصبيع بحال هكا، بحال هذا كما كتشوفوا هكا. كنغمسوه في البيض، هو كيفاش كيبان لكم. كنغمسوها في البيض مزيان، البيض راه فيه البروتين. من بعد كندوزو هكا. والشوفان ماشي بالضروري خصو يكون هكا غليظ، حيت تقدروا تطحنوه. انا غير ما بغيتش نطحن وصافي، تقدروا تطحنوه في ال mixeur بالنسبة للناس اللي ما كيعجبهمش هكا غليظ. وهذا كما كتشوفوا، وتقدروا ديروا زريعه الكتان اولا ديك الكينوا ولا، ويعني حتى كتعطي حتى المنظر زوين. صافي كنحاولوا نحطوه هنا وغادي نديروها العملية كاملة كما كتشوفوا. المهم هذا هو الشكل ديالهم. دابا مازال ما دخلتهمش الفران. الشكل ديالهم كيشهي بزاف الصراحة كما كتشوفوا، وكيخرجوا مكرملين زوينين. وفي الفران على حساب الفران تاع كل واحد، يعني شحال تقدر تخليهم هكا واحد 10 دقائق ولا. المهم هذا هو الشكل النهائي كما كتشوفوا. غادي نحاول دابا غنديرهم في الفران الداخل باش يطيبوا، ومن بعد نوريكم الوصفة كيفاش غادي تسالي. وبالنسبة الا بغيتو ديروا معاهم شي حاجة، يعني بحال تزيدوا le goût ولا تقدروا ديروا الحامض، يعني من بعد فاش يطيبوا هادو ديروهم في الطبسي وتقطعوا واحد الحامضه على زوج ولا على 4 ولا على حساب شنو، وتحطوهم هنايا. يعني كتشد ديك الحامضه كتعصرها فوق هاد الكفيته وكتاكلها، يعني كتلاقى الحموضة مع يعني الملوحه، كيعطيو واحد المذاق اللي هو زوين بزاف الصراحة. العشرة. المهم كما قلت لكم ديك الماكلة تقدروا تستعملوها اللي باغي يدير فوقها الليمون، اولا كاينه واحد الطريقة اخرى اللي كيستعملوها الاغلبية اللي هي غادي تعجبكم بزاف. كتقبضوا اليوغور دانون طبيعي naturel، يعني ما فيه لا مذاق لا fraise لا والو، غير العادي الطبيعي هذاك. وغادي تقطعوا معاه واحد نص تاع l'avocat وتعصروا واحد الليمونه من الفوق، ومن بعد غترفسوهم بالفرشيطه، تبقاو تخلطوهم تعطيكم واحد غادي يجي بحال شي شكل تاع شي مايونيز ولا شي لعبه، ولكن هو في اللون خضر. ديك الساعة بقاو كديروا بالكفته بحال هكا كتاكلوا، كيعطي واحد المذاق اللي زوين. وهاد الاكلة اللي وريتها لكم ما تقدروش ديروها غير بالكفته تاع اللحم وصافي، تقدروا ديروها تاع الدجاج تاع bébé، اي لحم جبرتوه تقدروا ديروها به، وكيطلع نعاماس المذاق زوين. دابا اللي بقى هو اننا غادي نستناو حتى يطيب داكشي باش نوريكم كيفاش جا تيتحمر واحد شوية، ونديروا له واحد ال cinématique، وغادي يكون صافي سالا الفيديو. وما تنساوش زر تاع ال like وبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي كتريني او اللي ما كترينيش، اللي باغي يزيد في الوزن او اللي باغي ينقص الوزن او اللي كيتريني في la salle او حتى اللي مريح جالس. حاول تعطي هذا الفيديو بارطاجيوه مع العائلات والصحاب ديالكم بطبيعة الحال، باش حتى هما ينوضوا يخليو داك العجز منهم، ينقاو فاش يتلفوا، ما يبقاوش غير نعاس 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 نعاس، ونوضوا كاملين نترينيو. يلاه خوتي بقاو مع الفيديو. والخوت قبل ما يطيب داك الشيء بغيت ندير معكم واحد الدقيقة نهضر معكم، نقول لكم شي حاجة بالنسبة ل les اللي كانوا كيكتبوا لي، يعني كيسولوا فيا فين غبرتي، علاش ما بقيتيش كدير الفلوغات هذه. كنقول لهم شكرا بزاف من هذا المنبر هذا. كنحيي اي واحد بالنسبة اللي كان كيسول عليا ولا بغى يتعرف علاش غبرت ولا. الحمد لله كلشي مزيان، يعني ما كان حتى شي مشكل ولا زعما مريض ولا شي حاجة، بالعكس غير مشغول مع شي حوايج ديال الوقت تاع الدنيا كما اي واحد كيكون مشغول، يا اما مع قرايه مع خدمة مع اي واحد فاش كيكون مشغول. وان شاء الله غادي نحاول نرجع لدوك الايام القدام اللي كنت كندير لكم فيهم les vlogs، ما نبقاش نغبر عليكم شي مده اللي طويلة، حيت راني عيقت، راني في شي 3 شهور هكا ولا ما درت لكم والو. المهم ها هو الفيديو هذا اللي لحته لكم اليوم، وان شاء الله غادي نحاول ندير le maximum باش نقدر نرجع معكم في اليوتيوب. وشكرا بزاف لخوتي المغاربة والعرب بصفة عامة فين ما كانوا، في المغرب خارج المغرب، شكرا على les messages ديالكم الزوينين اللي كيحفزوا الواحد، كيخليوني يعني نعطيكم اكثر. كنقول لكم شكرا والله يرحم لكم الوالدين في هذا النهار هذا. وان شاء الله سهيل فلوكس مدريد غادي يرجع معكم عن قريب بواحد الطاقة اللي هي ايجابية، ونحاول نصور لكم شي حاجة اللي ما احسن من داكشي اللي في الماضي. وما عليكم نتوما غير تدعموا خوكم ب les partages ب les likes، اللي ما مابونيش يتابونا صافي. هذا اللي كنطلب منكم، يعني ما كنطلبش شي حاجة اللي صعيبة، غير partager abonner و like، وبطبيعة الحال خليو commentaire، بغا يكون زوين او لا يكون خايب معليش، يعني كل واحد يعبر على الحرية ديالو كيفاش بغا. خليو لي تعاليقكم، راه كنقراهم كاملين، كنجاوب على اي واحد بغى يتعرف على شي حاجة. وصافي هادشي اللي بغيت نقول لكم، وراني كنحبكم في القلب، راكم عندي هنا كما كتشوفوا. وتحياتي لكم وشكرا لكم و peace لكم. نستناو ديك الكفتة الطيب. المهم الاخوان هذا هي كما جات كيجي داكشي، يا سلام راه باقية سخونة كما كتشوفوا. غنحاول نقسم لكم شي وحده، داكشي كيجي زوين بزاف. هي كيفاش كتجي من الداخل، انا غنحاول ندوق قدامكم دابا وغادي نعطيكم الراي. زينة زينه، ما زيناش راه غنقول ما زيناش، ما نكذبش عليكم يا الاخوان. المهم غادي ندوق قدامكم، نتوما شفتوها كيفاش جات. انا غادي نعطيكم داكشي يعني logique، الا كان بنين غنقول بنين، ما كانش بنين غنقول لكم ماشي بنين. نشمو بعدا المذاق. المذاق من الفوق عاطي بحال داك الزنجلان اللي كنديرو في المغرب، عرفتو داك اللي كنفركتوه من الفوق بحال هكاك، بحال اللحم مغلف بالزنجلان، حيت الشوفان عطى داك الريحة. نقول لكم الحقيقة، واو واعر، ولكن ناقصاتو حاجة وحده، خاص شي حاجة فاش يتغمس، ولكن شي حاجة اللي تكون naturelle، يا اما شي مايونيز تصاوبوها نتوما بداتكم، يعني ما تشريوهاش من الحانوت، اولا ديك اللي قلت لكم ديروا تاع l'avocat مع اليوغور والليم، هو زوين ولكن خاص شي حاجة ضروري، خاص شي صلصه. 10 على 10، 10 على 10، كتحمق. اخوان المذاق اقسم لكم بالله اللي يستاهل تجربوها، يعني ما غاديش تضيعوا وقتكم وداك الشيء، حتى واحد الحاجة اللي ما غاديش تندموا عليها. لو كنتو غادي تندموا غادي نقول لكم من الاحسن ما ديروهاش، ولكن والله ما غادي تندموا، وراه ما تكلف لكمش هادشي، راه ما مكلف والو. تقدر تشري 10 دراهم ولا 20 درهم كفته، الشوفان كيدير 10 دراهم وبيضه، صافي هذا ما كان. المهم نتمنى اللي عجباتو هاد الوصفة هادي اللي درتها لكم اليوم، نتمنى تقبلوا عليا، يعني يكون عجبكم داكشي في حسن الظن، وما تنساوش السر تاع ال like بطبيعة الحال اللي عجبو الفيديو، وبارطاجيو هاد الفيديو كما قلت لكم مع الفاميلا الاصدقاء اللي باغي يشوفوا هاد الوصفة هادي. وصافي ما عليا غير نخليكم دابا، ونشوفكم ان شاء الله في شي vlog اخر جاي، و peace لكم وتهلاو ليا في راسكم، راكم كاملين عزاز. Yeah.